مرحبا، أهلا وسهلا معكم برك بيبا يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة للتواصل بالجديد. هذا أول فيديو كنديرو على ود البكالوريا انترناسيونال، لأنني توصلت بمجموعة ديال الأشخاص اللي كيطلبوا أننا نخدموا تمارين ونشرحوا الدروس ديال البكالوريا انترناسيونال أوبسيون فرونسي، وتوصلت أيضا بالبكالوريا انترناسيونال أوبسيون أونغلي. ولكن حنا دابا غادي نبدا معكم ببكالوريا انترناسيونال اوبسيون فرونسي، نظرا لان المحتوى ديالهم قليل. بالنسبه للانجليزيه راه كاين بزاف. اذا نبداو بلا كوريكسيون دي زيكزرسيس ديال اس في تي باك انترناسيونال فرونسي. غادي نبدا بالتصحيح ديال الامتحان ديال البكالوريا ديال سنه 2016 اللي تحط ديال اس في تي. غادي نبدا بهذا الامتحان هذا ديال البكالوريا. غادي نبداو نصحوا كل تمرين بوحدو، كل تمرين، وبطبيعه الحال غادي تلقاو داكشي بالتدريج. وبالنسبه اللي بغى هذا الامتحان هذا، راه غادي نحط لكم اللين في الديسكريبسيون ديال البلوغ بيبا اس في تي. غادي تدخلوا ليه، غادي تلقاو فيه هاد اللي بغى هاد التمارين اللي كندير هنا بالبي دي اف، او لا انه الا بغى يخدم عليهم، ولا يكفي انك توقف الفيديو وتخدم التمرين ديالك تتسالي. ملي تسالي التصحيح، وبطبيعه الحال يمكن لك تراجع معايا التصحيح داكشي اللي درتي واش هو صحيح ولا غلط وتشتغل عليه. وبطبيعه الحال انا في الفيديوهات ديالي ما غاديش نركز بزاف على المعلومات وهذا، لان اس في تي كاين الجانب ديال الحفاظه وكاين الجانب ديال المهارات وكيفاش كتجاوب. انا غادي نشتغل معكم على هاد جوج ديال الجوانب، نحاول اننا نشتغلوا على اسئله متعدده، الانواع ديال الاسئله المتعدده، كل سؤال كيفاش كتخدم عليه. اذا كما قلت لكم ما تنسوش تشتركوا في القناه. نبداو هاد الفيديو هادي. Alors on va commencer par l'examen de 2016. Alors l'examen ديال 2016 اول حاجه غنبداو بها هي لا ريستيتيسيون دي كونيسونس. alors الله يرضي عليكم، دائما في البكالوريا اول اكزرسيس كتلقاه هو استرداد المعارف، ولا كيتسمى ريستيتيسيون دي كونيسونس. في هاد لا ريستيتيسيون دي كونيسونس، في هاد لا بارتي ديال ليكزامان كتلقاو فيها سوا دي كيسيون كي سي ام، سوا دي ديفينيسيون، سوا كنلقاو فري او فو، او لا كنلقاو انهم دي شيما نعطيو لهم السميه ديالهم وما الى ذلك. اذا هذا كيتسموا دي كيسيون دو كور، كنلقاو فيه دي كيسيون ديال لو كور، واش انا ضبط لو كور ولا ما ضبطش لو كور. وبالنسبه لهاد لابارتي كتكون في واحد المحور، يا اما كتكون يا اما في ليمينولوجي، ولا كتكون في لا جيولوجي، ولا كتكون في على لا ريسبيراسيون لا فيرمونطاسيون بمعنى لا ديغراداسيون دو لا ماتير، او لا كتكون في لا جينيتيك. ولكن اون جينيرال ما تكونش في لا جينيتيك، اون جينيرال كدير بزاف في لا جيولوجي، وكدار في ليمينولوجي، ولا كدار في لا ديغراداسيون دو لا ماتير. اذا هذا سميتو استرداد المعارف، كنتلاقاو فيه الطبيعه ديال الاسئله، وخصكم تعرفوا كيفاش كنجاوبوا على هاد الاسئله هادو. اذا نبداو بالبروميير اكزرسيس اللي عندنا هنا. عندنا اكزرسيس اللي فيه كيسيون شوا ملتيبل اللي كيتسمى كي سي ام. هاد لي كي سي ام دائما واحد لا ريبونس اللي كتكون صحيحه، ان سول ريبونس جوست تتكون pour chaque proposition une seule réponse. ديما تيكون une seule suggestion correcte، تيكون واحد الاقتراح اللي صحيح. الوغ هنا نبداو بهذا ليكزرسيس هذا شنو عندنا فيه. الوغ pour chaque des propositions numérotées 1 à 4، عندنا الارقام من 1 حتى 4، il y a une seule suggestion correcte، عندنا وحده اللي صحيحه. recopie les couples. اذا اشنو غادي دير انت في الورقه ديال الجواب؟ غادي دير tu vas recopier les couples، غادي دير هاد الاقواس هادو، غادي لي كوبل 1 2 3 4، غادي دير قوس غادي دير فيه رقم 1 في ورقه الجواب، 2 3 4 راح يطلبوا منك غوكوبي لي كوبل. غادي هاد الشيء هذا غادي تكتبو في الورقه ديالك 1 2 3 4. وقدام هاد لي كوبل 1 2 3 4 اش غادي دير؟ tu vas adresser à chaque numéro la lettre qui correspond à la suggestion correcte. قدام كل رقم غادي دير الحرف ديال الجواب الصحيح، واش ا ولا بي ولا سي ولا دي. بمعنى انا في الجواب ديالي غادي ندير اقواس، وفي كل قوس غادي نحط حداه الاجابه. اذا هذه الطريقه باش غنتعامل في الورقه ديال الامتحان، طريقه باش غادي نجاوب. غادي نكتب 1 2 3 4 نديرهم بين قوسين، ندير فاصله، وقدام كل وحده غادي نحط الجواب. اذا هذه الطريقه ديال التعامل مع الورقه. عاد غادي نجي نشوف اشنو مطلوب مني في لا كيسيون.
اللي هما لي ريبونس. الوغ من هنا الا لاحظتوا عندنا لا جيولوجي، اذا في هاد لابارتي هادي حطوا لا جيولوجي في استرداد المعارف، لا ريستيتيسيون دي كونيسونس. الوغ nous avons la question numéro 1. Dans les zones de subduction, le magma andésitique se forme à partir de la fusion de. اذا هذا لو كور في لا زون دو سبديكسيون في المناطق ديال التمر، ان غير الصفيحه المحيطيه اسفل الصفيحه القاريه كيعطينا واحد الماغما انديزيتيك، كيعطينا واحد الصهاره انديزيتيه. هاد لو ماغما انديزيتيك من اش كتشكل؟ بطبيعه الحال الا قريتي لو كور غتلقى بانها كتشكل من البيريدوتيت ادغاتي، البيريدوتيت اللي فيه الماء، بيريدوتيت ادغاتي ديالاش ديال لو مونطو supérieur de la plaque chevauchante. Alors la réponse correcte هي B. بالنسبة la question numéro 2. Le métamorphisme qui caractérise les zones de subduction résulte d'une. Alors بالنسبة métamorphisme التحول qui caractérise les zones de subduction. Alors la subduction شفنا بان الى قريتي لو كور ديالك بطبيعه الحال غتلقى بان لي سبديكسيون فيهم لو ميتامورفيزم اللي تيكون ديناميك. ديناميك بمعنى تتكون لا بريسيون كبيره وتيكون لا تمبيراتور قليله. Alors le métamorphisme qui caractérise la zone de subduction résulte d'une métamorphisme اللي تيكون dynamique, c'est-à-dire haute pression et une basse température. Alors la réponse juste ici c'est B. Pour la question numéro 3, la formation des chaînes d'obduction est le résultat. Alors, la formation des chaînes d'obduction, l'obduction, مناش كيتشكلوا l'obduction كتشكل باش تتكون الصفيحة المحيطية تطلع فوق الصفيحة القارية، لأن الأوبدكسيون هي الطفو ديالاش ديال لا بلاك أوسيانيك، لا بلاك أوسيانيك كتطلع فوق لا بلاك كونتينونتال. Alors, la formation de chaînes d'obduction est le résultat ديال le déplacement du lithosphère océanique au-dessus ديال لوتوسفير كونتينونتال. اذا وحده المحيطيه كتطلع فوق القاريه. اذا لا ريبونس جوست هنايا هي بي. alors le déplacement ديال لوتوسفير اوسيانيك au-dessus de ليتوسفير كونتينونتال هذا هو الطفو. هذا راه قريتو في الدرس، هو الصفيحه المحيطيه تطلع او لا تطفو فوق الصفيحه القاريه. alors le déplacement de lithosphère océanique au-dessus d'une lithosphère continentale. La question numéro 4. Alors l'anatyxie accompagnée de la formation de la mégmatite. Alors la mégmatite, شنو هي la mégmatite؟ La mégmatite هي واحد لا روش اللي تيكون فيها شويه ديال الكنايس. لان في لا فورماسيون تتكون الميغماتيت تيكون فيها شويه ديال الكنايس وشويه ديال الغرانيت. هي واحد لا روش اللي كتكون بيناتهم، سي تين روش اونتر لو غرانيت اي لو غنايس جايه بيناتهم. Alors la mégmatite, alors l'anatyxie accompagnée de formation de la mégmatite, شنو هي هنا l'anatyxie accompagnée de la formation de mégmatite هذه il aboutit à la formation d'un magma granitique. علاش؟ لان الجرانيت كيفاش كيتشكل؟ في الاول كتكون عندي الماغما كتشكل انطلاقا من الكنايس. الوغ لا فيزيون ديال الكنايس اللي كينصهر كيعطي ميغماتيت والميغماتيت كيعطي الجرانيت. الوغ l'anatyxie accompagnée de formation ديال الميغماتيت est un phénomène qui aboutit à la formation ديال واحد الماغما اللي هو جرانيتيك. الوغ هذه راه باينه ملي كتكون الميغماتيت راه بطبيعه الحال هذا التحول هذا كيؤدي الى تشكل الجرانيت. alors la mégmatite aboutit à la formation d'un magma granitique. alors la réponse juste ici c'est la réponse A. alors بالنسبه للطريقه ديال الجواب في الامتحان غادي دير اقواس وغادي دير بطبيعه الحال غادي دير لا كيسيون، غادي تكتب ريستيتيسيون دي كونيسونس، غادي دير اولا كبيره، غادي دير واحد بي، جوج بي، 3 بي، 4 de هنا غنكونو سالينا la question numéro 1. ندوزو la question numéro 2. Alors la question numéro 2 c'était deux types de déformation tectonique caractéristiques des zones de convergence entre les plaques. إذا المطلوب مني هو نعطي جوج ديال الأنواع، جوج ديال التشوهات التكتونية
c'était deux types de déformation tectonique. بالنسبة للتشوهات التكتونية اللي كاين عندنا في المناطق ديال التقارب لا زون دو كونفيرجونس، كاين هنايا عندنا لي بلي. اذا لي دو تيب دو ديفورماسيون تكتونيك كاركتيرستيك دي زون دو كونفيرجونس. حنا انا نعطيكم هنا بزاف، نتوما خذوا منهم غير جوج. اللي مطلوب منك هو تعطي جوج ديال التشوهات التكتونيه. سيتي دو تيب دو ديفورماسيون تكتونيك. كاين لي فايل انفيرس، كاين لي بلي، لي ناب دو شارياج، وكاين لي شوفوشمون. اذا انت غادي تكتب غير جوج، لان المطلوب منك هو سيتي. لان لاحظتي في لا كيسيون كاين سيتي. شنو هي سيتي؟ هي اعطي داكشي اللي قريتي في الدرس، اعطيني جوج ديال الانواع منه، جوج ديال الانواع ديال التشوهات التكتونيه. سيتي دو تيب دو ديفورماسيون تكتونيك. ثم عندي لا كيسيون بي، ديفينيسي لا نوسيون دو ميتامورفيزم. شنو هو الميتامورفيزم؟ كيسكو سا فو دير الميتامورفيزم؟ شنو هو التحول؟ الوغ ميتامورفيزم شنو هو؟ ديفينيسيون دو ميتامورفيزم. الميتامورفيزم شنو هو؟ هو التغير ديال الصخور، وبالضبط التغير اللي تيكون تغير عيداني بمعنى في لي مينيرو، وتيكون تغير في البنيه بمعنى في لا ستركتور. الوغ لو ميتامورفيزم شنو هو؟ هو شونجمون ولا فارياسيون ديالاش ديال لي مينيرو او لا فارياسيون دو لا ستركتور ديال واحد لا روش بري اكزيستونت، واحد الصخره اللي كانت ديجا. باش شكون اللي كيأثر في هذا الميتامورفيزم ولا في هذا التغير هذا لا فارياسيون؟ اللي كيأثر فيها هو الحراره والضغط. الوغ لا تمبيراتور اي لا بريسيون. الوغ لو ميتامورفيزم هذا تعريف تقريبي كل واحد فيكم اللي كيهمنا هو لو ميتامورفيزم سي دي موديفيكاسيون ستركتورال اي مينيرالوجيك، التغير في البنيه وفي المعادن. دي موديفيكاسيون ستركتورال et minéralogique des roches préexistantes à l'état solide sous l'effet de la variation de la pression et la température تحت تأثير الضغط والحرارة. إذن هذا التعريف ديال ميتامورفيزم اللي هو بطبيعة الحال شفتوه في الدرس. ثم بالنسبة لا كيسيون نيميرو 3، recopier la lettre qui correspond à chaque proposition parmi les propositions suivantes et écrivez devant chacun d'elles vrai ou faux. اذا اشنو طالب مني في هذا السؤال؟ طالب مني روكوبي. شنو هي روكوبي؟ بمعنى غادي نكتب في الورقه ديالي، غادي نعاود نكتب في الورقه ديالي. اش غادي نكتب؟ غادي نكتب لا لتر كوريسبوندون ا شاك بروبوزيسيون. بمعنى عندي هاد الجمل هادو ما غاديش نكتبهم انا في الامتحان الوطني، ما مطلوبش مني نكتب هاد الجمل هادو. عندي 4 ديال الجمل ما طلبش ليا نكتبهم. اشنو طلب مني نكتب غير لا لتر. شنو هما لي لتر اللي عندي لا لتر A B C D. alors شنو طلب مني نكتب recopier la lettre qui correspond à chaque proposition. غادي نكتب غير الحرف ديال كل proposition. واش غادي نكتب قدامها؟ alors recopier la lettre qui correspond à chaque proposition parmi les propositions suivantes et écrivez devant chaque lettre ou chacun d'elles vrai ou faux. بمعنى غادي نكتب في الورقه ديالي A ونكتب حداها فري او فو، B فري او فو، سي فري او فو. اذا هذه الطريقه ديال الجواب في الامتحان. الوغ اش غادي ندير A، طلب مني نشوف لا بروبوزيسيون نقراها، الا صحيحه نكتب صحيح، كانت خطا نكتب خطا. الوغ لوريول دو ميتامورفيزم. الوغ لوريول دو ميتامورفيزم هذه شفتوها في الجرانيت اللي تيكون الجرانيت الانديساسي. الوغ لوريول دو ميتامورفيزم اي فورمي دو روش qui résulte d'un métamorphisme régional. هذه خطأ، لأن هذا métamorphisme régional هذا كاين في الجرانيت لاناتيكسي. alors هاد الجرانيت لاناتيكسي لو ميتامورفيزم ريجيونال ما فيهش لوريول دو ميتامورفيزم. لوريول دو ميتامورفيزم كاينه في الجرانيت الاخر. اذا هذه كتسمى alors c'est une proposition اللي هي فوس. alors غادي نكتب A faux. alors ندير كيسيون نيميرو 3 نكتب A faux. بالنسبة لا نوسيون بي، لي ناب دو شارياج résulte les nappes de charriage اللي هما السدائم résulte d'un déplacement de formation rocheuse sur de longues distances sous l'effet de force compressive. les nappes de charriage شنو هما les nappes de charriage؟ هو
ملي تتكون القوى انضغاطيه، داك التراب كيبدا كيتدفع، التراب كيتدفع وكيشكل تراكبات. شي كيتحط ملي كيتحط التراب فوق التراب، بحال الا خويتي واحد الكومه ديال الحجر كتجمع كتسمى ناب دو شارياج. هاد لي ناب دو شارياج باش تشكلوا بلا ديبلاسمون ديال دان ديبلاسمون دو فورماسيون روشوز. بحال كنت دابا الا خديتي مثلا شي بالا ولا خديتي شي حاجه وبقيتي كتدفع في التراب، هذاك التراب اش كيبدا كيتجمع حتى كيولي بحال الجبل، تيولي جبل صغير. نفس الشيء هاد لي ناب دو شارياج كيتشكلوا عن طريق ماذا؟ عن طريق لو ديبلاسمون، سو لي في دو ديبلاسمون ديال لي فورماسيون روشوز سور لو لون ديستونس. تيكون في واحد المساحات كبيره، لاننا كنهضروا في لي بلاك. لا بلاك المساحه ديالها كبيره، اذا ديك لا بلاك غادا كتدفع كتدفع داك التراب وكيبدا كيتجمع هذاك التراب. اذا هذه سي اون بروبوزيسيون اللي هي جوست، باسكو لي ناب دو شارياج il résulte d'un déplacement. غير déplacement ديال التراب كيبدا كيتجمع. C'est un déplacement de formation rocheuse sur de longues distances sous l'effet de force compressive. Alors غادي نكتب B vrai. ثم ندوز ل C. Les plaies et les failles inverses، طيات والفوالق المعكوسة. Les plaies et les failles inverses sont des déformations tectoniques caractéristiques des zones d'affrontement entre les plaques lithosphériques. إذا المناطق اللي كيتلاقاو فيها لي زون اللي كيتلاقاو فيها لي بلاك، لي زون دو كونفيرجونس ولا دافرونتمون، المناطق ديال التجابه افرونتمون. هاد المناطق دون لي زون دافرونتمون اونتر لي دو بلاك ليتوسفيريك، المناطق فاش كيتلاقاو بجوج كيتشكلوا فيها لي بلي اي لي فايل انفيرس. الوغ صحيحه، كيتشكلوا الطيات والفوالق نتيجه القوى الانضغاطيه. الوغ غادي ندير فغي. الوغ سي اون بروبوزيسيون فغي. ثم ندوز لدي. La schistosité est une structure caractéristique des roches métamorphiques qui apparaît dans les conditions extrêmes de métamorphisme. تيقول لي هنا لا شيستوزيتي هي اقصى درجه التحول، بمعنى في الميتامورفيزم كان لا شيستوزيتي هي اقصى درجه ديال التحول. الوغ اقصى درجه ديال التحول شنو هو التشكل ديال الصهاره ولا التشكل ديال الماغما. اذا الماغما هي اقصى درجه ديال التحول. ملي كنزيد في الضغط ونزيد في الحراره ونزيد في الضغط ونزيد في الحراره، اقصى حاجه يمكن ليا نوصل ليها هي الماغماتيزم، بمعنى لا فورماسيون دو ماغما، ماشي لا شيستوزيتي. لا شيستوزيتي هي غير ملي كتزاد شويه ديال لا بريسيون، بطبيعه الحال شويه ديال لا بريسيون كتولي بحال الوراق، كيولي عندي اون ستركتور اللي كتكون تتسمى شيست ولا شيستوزيتي، بمعنى تتكون بحال الطبقات بحال الوريقات، بحال خديتي ورقه فوق ورقه كتسمى شيستوزيتي. Alors c'est une structure caractéristique des roches métamorphiques صحيحه، mais qui apparaît dans les conditions extrêmes de métamorphisme خطأ. Alors elle apparaît ماشي dans les conditions extrêmes. أنا les conditions extrêmes بمعنى الحاجه اللي هي قصوى، هي ماشي هي القصوى في الميتامورفيزم. alors غادي ندير دي، غادي ندير فو. الوغ هنا غادي نكون ساليت لا بروميير بارتي ديال هاد ليكزيرسيس هذا. نتلاقى معكم في الفيديو الجاي. الا استفدتوا معايا ما تنساوش تشتركوا معايا في القناه وديروا جيم وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، وبالمزيد من التشجيع غادي نكمل معكم هاد ليكزامان ونخدموا معكم امتحانات اخرى. شكرا على المتابعه.